أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمعين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من خلال أيضا الفيديو إن شاء الله نحاول ما أمكن أن نقرب شوية الأخطاء التي تسير الإنسان كتلاوة القرآن وما كان عليه أن يفعل رخصة دي تغلط بنادم، خصوصا الأقوال ربي سبحانه وتعالى، الأقوال الرسول صلى الله عليه وسلم. غنبدو الفاتحة، فاتحة الكتاب أديت نغرا في الآخر دانتيني آمين. إن يخصى لابد نادي تمدد، لابد نني آمين. شكون من النا مثلا آمين من النا اسم كان الشخص نغد. المهم يبدا التفصيل قد تحتمل إن شاء الله أحكام التجويد تقاتل انت فيه. نفن سورة البقرة الأواخر أم كدا نتنى الكتاب نورش لأن انتفى آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. إدغن آمن كنا نتكلم متشاري تبدا أتلا بدا نمدد الألف. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. حفص ورش دادي سنتيني المؤمنون. شكون تكتشوم ولتلي الهمزة ذات حفص نتا تلا ديك الهمزة دنتيني المؤمنون. عندنا ورديكش مثلا إلا الفرق بزاف، ولكن لابد نخص الإنسان هذا يحترم القواعد. سورة الملك دان نتفى آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض. أيضا آمنتم أساكت نمدد يقلب الدانة نمدد داغديكي السؤال نتيني آمنتم من في السماء أن يخسف بكم. أساكت نمدد لا بدانة نمدد باش هذا غادي فيك السؤال. ماشي أم سورة البقرة كتانا آمن الرسول. آمن الرسول ماشي السؤال هذي، يعني قوارش آمنتم دي تمدد كتانا، ولكن حفص آمنتم سيني الألف الديك سلان آمنتم من في السماء، يعني سينو نفع آمنتم هاد السؤال هذي أمدت النار بآمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض. قرني قلت الآية 2 قلنا نفس السياق الألف السؤال هذي جاونت. في سورة الواقعة إلا ذيك أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه كم نحن الخالقون. أيضا أنتم السؤال هذي يمكن دانا كحفص أنتم تخلقونه إذ كن نيتي خلقا أم نحن الخالقون. من كن ربي سبحانه وتعالى دي سوالنا خلق نزلين ذات لابد الهمزة يدق المد هاتي الذي يقلا بدا باش هذا غادي فيك السؤال. هذا بالنسبة للمد الألف. يمكن دانا هادي زيد بنادم هادي بحال أحكام التجويد كيفية القراءة الصحيحة تقنيا إن شاء الله كل شيء حتى غير يدخ كإشارة تليوت المسألة يا اثنين دتقي مكاري قار ينياك والتي ياتين الفاحشة من نسائهم. أيضا والتي وردت تمداد لكن والتي أتمجد والتي هتيوتتيا، ولكن هاتي الذيك الألف ذا ماذا خصني واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم. واللاتي أشكو من نسائكم يتخنكم هات الجمعة تيا، يعني يتخن والتي هتمجد ديوت داس نتيني والتي مجد بزاف داس نتيني واللاتي هات لابد نتي مدد بنادم باش هذا تفك الجمع.
واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم. لا، الآيات تختين سورة النساء الآية 15. سورة الأنبياء الآية 90. أردي 60 ربي: والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها إلى آخر الآية. شوف مديش لنا والتي أحصنت أتيوت مريد الجمع واللاتي أحصن فروجهن فنفخنا في إلى آخر الآية. ولكن تطلديش والتي ترديكش اللي الألف نتات هي المفردات يعني. ان شاء الله ديرها بنادم البال مزيان سميتو باش هادو التقع كاع الاخطاء. شكو الا الاخطاء يجري الانسان، ولكن الهم من ربي سبحانه وتعالى الرسول صلى الله عليه وسلم كيدعنا لنا ما ورخصة ديك يتساهل بنادم طرفة عين. ديوت الاشاره الاغلبيه نمدن ولكن الحق هي الحروف ودات تنطق يمكن الناس تيارون. مثلا قنني إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالد إلى آخر الآية. إن الذين مرتسقساتك داك التاني إن الذين أتمشي الدالين الذالين تنقطة لا فلانت. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت كذاك التاني الصالحات كانت لهم جنات إن تاء وردا ترقق يمكننا التاء. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها أبدا لا يبغون عنها حولا. شوفها إن الذين الذال دينا دات خالدين أتوتلي تنقط بينا يعني الدال الذال تمشي كيف تات نقطة. الأغلبية ديالنا الحمد لله يحفظوك سورة الملك تبارك، ولكن مرسنني غرض الآية مثلا الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. مرسنني غرض الكلمة تقنيكيني فارجعي الجيم أدا ديك تخلطي مع الدال باش نتفق فارجعي البصر هل ترى كداو لنا ترى من فطور يدغن النون تقاسي انت فيهم ان شاء الله احكام التجويد ماشي من فطور النون وردات تنطق انت بل انه من فطور ثم ماشي تاعنا الثاء ثم ارجعي البصر كرتين ثم الثاء ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. تلا السين إلى الصاد تمشي وهو حصير حسير السين نيرون دينا. ولقد تمكن داننا ولقد تمشي ولقد تمشي الذلنا. ولقد زينا السماء الدنيا دالنا الدنيا بمصابيح عندها حسير دات مصابيح الصاد انها صاد السين، ولكن ماشي يسون السين الحروف نسنتن ولكن النطق هذا احسن. وهو حسير بمصابيح وجعلناها الجيم وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
إلا ندير بعض الناس لسني سامح ربي يسامح كل الجميع. مثلا إلا غادي غير سورة الطريق كيتي بسم الله الرحمن الرحيم، ماشي بسم الله الرحمن، ماشي الرحمن الرحيم. والسماء والطارق ومدرا كان الطارق، لا ماشي يمكننا، ماشي والسماء، لا والسماء والطارق، ماشي كيتيني كا والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. مثلا تبدل النطق ثلاثي خص بنادم ما دايره البال مزيان سلام المسائل. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ، إلى آخر الآية. كذلك مثلا تقما كايسولا إنك مثلا يرى ذاك كاين الحديث إنك يقصد سيدنا جبرائيل، بس ماشي جبرائيل، سيدنا جبريل عليه السلام. حتى كل ملك سيسمنس، كل بنادم سيسمنس، كل حاجة سيسمنس واتلاق كل حاجة تتنطق بنادم. سي الناس تيرود دو الناس تنزل باش هادو نتفق بنادم كان المسائل يعطينا دا حفظ ربي. ما كان من صواب فمن الله، وما كان من خطأ فمني ومن الشيطان. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بكمالة باش هادو ستون يمتوني أحكام التجويد، كيفية القراءات، كيفية النطق، خاصها غير باش نبحث الإنسان مزيان عن ضيك كتورع دير الحالة وديوم. الحمد لله لا نغنى الكتب، لا غنى الانترنت، لا الفقهاء، لا العلماء، لا الطلبة، المساجد، يعني العذر غير الإنسان هتوري لي. وهذا غير ربك الفضل نزل الإحسان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.